اللي انا عملته في نفسي ده. ايه ايه يا بجرع؟ صلي على النبي يا ابن عم، اقسم بالله اقسم بالله تاني هتعمل اي حاجه ولا هتضايقني بكلمه هجوم اموتك على طول. يا ابويا على الحلفان، ليه ده كله؟ هو كده وهنفذ. يعني انت فهمني، انا قلت لك يا ابو جرعه تاني هتقوم تموتني؟ ما انت قلت اهو اقوم اضربك الوقت. انا ما اسال. لا ما تسالش، بس وشك نور والله. ايوه يا ماما انا شايف، اه نورت. ده انا اللي منور الشقه. ايه الكذب ده انا هخاف انام جنبه النهارده. ماما اتعاملي انت مع ده؟ طب زي بعضه اتعاملي معاه عشان انت عارفه ان انا ما كنتش عايز احلق الحلقه دي وحلقها بالعافيه. اتعاملي معاه انت بس يا ابن الجزم، مالكش دعوه باخوك ده جمر. اه الكلام ده مش ينفع معاه. قوم امسك شبشب قطعه على وشه، عصايه كسريه عليه. لا خلاص هو سكت. المهم والله العظيم وشك فتح كده وتحس ان نضفت. ايه الجمر ده؟ حاضر، ما انا هخليه على طول كده. ما جمر انا صح؟ والله جمر، انت مش مصدق؟ ماشي يا ماما انا عارف ان انا جمر، كفايه كده بعد يا ماما. والله كدابه. وانا والله لا موتك.